نحن مزرعة علي عيشوبه، هذا هما العمال تاعها راهم يشتكوا. الوالي ولاية تلف يفتح لنا تحقيق في هذا الموضوع تاع الشراكة اللي راهم داينها، والتوقيف التعسفي هذا ونيه تاع العمال اللي راه يوقف فيهم بلا ما كان والو، ما داروش غلطات. شحال من عامل؟ ايا ونا طالبين، انا طالبين من ولاية تلف يجي لعندنا ويشوف الحالة نتاعنا. رانا في شهرين ومازال ما خلصناش وراه حاقرنا، رانا محقره يا سيدي الوالي. ونطلب من الوزارة يفتحوا لنا تحقيق في هذا الموضوع نتاع الشراكة. شحال من عامل موقف؟ راهم 9 عمال موقفين والله العظيم، ما فوتهم في لجنة الطاعة، ما فوتهم حتى في كذا، ماهوش دايرين حاجة غلطه كبيرة، ماهوش دايرين غير اللي يهضر على حقوقه برك. قال بلي يا ودي شوف، عطى للادارة، الناس اللي يخدموا في الادارة عطى لهم دراهم الكرطاب، عطى لهم ال social، عطى لهم كاع الكلية، والعمال المقرضه اللي يخدموا تاع بصح ما عطى لهمش. شحال من عامل كان؟ عدد العمال كاع؟ عدد العمال كاع كنيا رانا في 54 عامل، وكاين ملك اللي جابهم هو ما دروك دايرهم بحال بلي يخدموا وهما كلشي راهم حنا العمال، كلشي حنا نسيروا في المزرعة. سمعت؟ رانا نبيعوا ب 10 ملاير و12 مليار ما بين القمح وما بين الحوامض تاع التشينا، رانا نبيعوا 12 مليار حتى 13 مليار. ايا ودايرين باللي يا ودي ما كاش دراهم وما كاش كذا، خاطر يخلينا شهرين باه يخلصنا، خاطر يخلينا شهر ونص باه يخلصنا. وهذا الخطرة كي حبسنا خاوتنا العمال جينا وقفنا لهنا، ورانا نطالبوا من والي ولاية تلف يجي لنا لهنايا ويشوف، ولا يبعث لنا جماعة يدوا من عندنا التحقيقات.